أزستي سراوي تجراي سرع مرد أكساب زجبر ممحدار تركيبهم تأتتا كخبروا يوم تباهلهم هنجات مسمر مقالة والديا آواش بابور كقوارت يخبل قدماء منيستر أبي أحمد حدقنيا ممرحيبو أب مواسن تخبابيتات تجراين أمحاران استفلالو حيلتات استساتفو لكوينات نزحلف حدا معالتينا تخايدو عيلو حزقن دويلو زبل حدش معباله باتيحنا له قبتي نإيرترا كل عينة دقافات نمقبار زعتوتو متبع مسارت بمقبار بزرزر كنقرأكم منا زخبر سلامتنا أبززلهم ويبزحكم كبرات خطات التعلتها ومدفنا زيناتات زعلت بارست زينا فلمنا نابزرزرهم كنسقرأكم سناي مكتال أزستي سراويت تجراي سرع مرد أكساب زجبر ممحدار تكيوم تأتتا كخبروا يوم تواهلو جنرال تادس ورده تمالي أبزهابو غازيت أوي مجلتي مرح تحوحات سلطان كي تقبلي لومو كم زنبرون كم زي تقبلون تزاريبو الله اتي استناوح سلطان بريزيدنت بقالة مخنيات ككاتع زغاني يخوينو حوحات عفت مسرح كم زي تساتفن كم استقللن كمون منقست فيدرال نبحتو كم زوسنن بمنقاف نتيوسانة كم زي يقبلو مقلاتو زذكاريو حوحات منقست فيدرال سرع مرد أكساب زجبر وعلى بريتوريا تقولوا معلبي كساب زجبرلو سراوي تجراي من محدارو تركيبو تأتتا تجراي كم زخبر من جتات أحبيرهم كم حبريتاتهم لعلو تحلفتي اتي منقست فيدرال تدراداريو أبزيبلو وعلى بريتوريا بزتحسا شمت تقبلو زمت جنرال تحدث ورده نتي حوحات يقبلون زبلو قبر ملسي لومي بميديا زهابو مجلتيتات نحيلتات تجراي زجللن روحاتات تجراي زي يخبرن بمخانو كساب مس جنرال تحدث ورده حوحاتن مس حوحات منقست فيدرال معلبي زركب بكل مداي تأتتان بسانكي مووطات تصقم كيفتر بالعلوينتنا مرحة وشتاوي للزب كجبر عدل كم زمتاتشو حابيرو جنرال تادسة كابو على بريتوريا وزاي سلستشومة كم دكتور مولونغان دكتور أبراهامن ببلتقنا تلاقيخو كم استشومة يزو غطار زبالو اتوم منجتات إذا كايدا مخاتز حمشش تقراين بحادة غازة اتوسلزخونة تبقى كتتل كم زقبرلو أب مونغو منكست فيدرالن حوحاتن كونه جنرال تادسة مرددا انت زي تفتيرو نتيدا قم نكت عايش توسنا بيت مخرين مركب نبار منقستي مليسو كم زركب وسيخم حبيروم قدماي منيستر أبي أحمد أبي قداي تجراي مسارات بمقبار ذهبوا حدش زرارة بيريتو كنقراكم هنا أتي قدماي منيستر إثيوبيا قطباوي متأسسارن بمعبال مسك كللات نابزل على بركي كاستقاقراي خلي تواهيلو استعمنلو بليونات دولار فسس تقبرلو ميجا بروجكت مسمر بابور عواش حارة قبيا مغلة زملكات أزرارة بريتو هيبولو أتي قدماي منيستر مسمر بابور عواش مغلة أبي وشت 5 عامتون كملت زي خل أخساري إنفستمنت من بارو نبزوحات أجراموتن حازن زفتر ريتو خوينولو قدماي منيستر أبي مس إبيسي أبزكايدوك على محتت أبزقلتو نهنزات مسمر بابور خلتنا تبشدشت بليون دولار كم استمدبلون أزيز بحال نزيت وعزلو مسمر أواش هارا قبيع أب والديان مغلن عبي كتارا أيو كبليو قاليتو كم الديساوا مغلا أسمران مويالين زعمسلو مسمرات بابور نإثيوبيا مسارات يوانن أقدستن قوان تخونو معازن بخامين كهنت يوز بالحتوغن تنقاغز حتى تمخانو بمقلات أدلاين نتيابلون يوكبل قاليتو ولو دحرزي دما رئيتو بزوحات سواتن عزرارا بيزعبا كيرم ولو نميديانا رئيتوم زهابو حدا مهور سنة قدزبا توم قدماي منيستر كاب تقراي كاب استرخبت أقاتات ورقي سالي تحافت انتسان كالوت كبرات معدناتن ببليونات الدولار شرفوتاي يرغبو مهلاوم زنقعوم ويكونن قندما حزون نهزب تقراي زلوهم طلعاتن تقراي نمدقاق زلوهم دليت زملاختيو بمبال هي قلتو قدم ورارت انت تقراي ببعامتو لعل خلتشحن 600 كنتال ورقي نبهراوي بانك إثيوبيا تقراي تقرب كم زنبرت مرداتات يحبرو دحر مبال بتسلي معداغاي زشيط كم زلو خوينو ابي خلتشحن 17 عامه مهرت راح دما كاب تقراي 18.9 تون ورقي نبهراوي بانك قريبو يبلو اتوم مهور سنه قطبا رئيتوم انتبو كاب معرابن سمين معرابن تقراي زركب تعدا ورق تقراي ون إثيوبيا شرف وطاي اكتركب زل على بركتو خم زلونا تفلته كم زعينه رئيتوم هابن حزب تقراي زلوم صليت زري يلوم أب مواسم تخبابيتات تجراين أمحاران إذا حلف حدا معلتينا تخيل زنبرة كبيد كينات دو كم زبالة تحبيرو لا اتي أب مونغو حيلتات مكل خالن مشارختون مسجوج لعدق فانون ملافنتون ناب زوبا دبو بتجراي زأتو دوب كبابيتات تخيل زنبرة حيالو كينات لومي هادي وعيلو تابهيلو ناب إذا حلف سولس زوجح نجوه ساعة 10 تجمر استحبره كوينات تمرت تواقعت حيلتات تساتفلون نفرتوق إثيوبيا ون تساتفالو مخانو يو فلفلات زينا تبتي بنزلوا
بقندو أب زوريا كتما قبوس تخايدة كوينات مرر زبالة ينيرو تباهيلو أفتو قب بخلهم تتابعات حيلتات تساتف حيلتات الناقلت يوم زركبو أفت زنبرا كوينات سراويت مكلخال ناي منجستك للامحار عطوات حيلتات كمون أب حرا مريت تنقساقس حيلتات TPF بوغن قجل عطوق فانو دما عطوقات حوحاتون كلتا أرمتات تاساتيفون بمبال فلفلات زينا محبراوي مراخبيتات እናጠብጠበው ዝርከባ ከንቲባ ከተማ አላማጣ አቶ ሞጎስ ሽፈራው አፍቲ አብ ውሽጢ ደቡብ ትግራይ ውግእ ውዒሉ TDF ውን ተሳቲፉሉ ዝብሉ ሓበሬታታት ጌጋዮም ብምባል ዝነፀግዎ ኮይኖም ካብ ናይ ትግራይ ዶባት 20 ኪሎ ሜትር ርሒቑ እዩ እቲ ውግእ ዝካየድ ዝነበረ ብምባል እዩ መልሲ ሂቡ ኣብቲ ዝተኻየደ ኩናት መሰረት ብምግባር ካብ ወገን መንግስቲ ፌደራል ዛጊድ ዝተዋሃበ መብርሂ የለን ብሰንኪ እቲ ኩናት ዝወረደ ማሕሰይቲ ዝምልከት ውን ዝተፀብፀበ የለን ንሉዓላውነት ሓድነትን ጸጥታን ኤርትራ ሙሉእ ደገፍ ከምትገብር ግብጽ ገሊጻ ኣብ ግብጽ ምብጻሕ ዘካየደ ሓላፊ ቁጠባዊ ጉዳያት ህግደፍ ሓጎስ ገብረ ህይወት ዝምራሕ ጉጅለ ልኡኽ ኤርትራ ምስ ዝተፈላለዩ መራሕቲ ተሃገር ተራኺቡሎ ኣብቲ ምስ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ግብጽ በድር ዓብድላጢ ዝተኻየደ ርክብ እታ ዓረባዊት ሃገርን ኣፍሪቃን ኤርትራ ዘለዋ ደገፍ ደጊማ ኣረጋጊጻ بوغن كايرو زوات ازينا كم زوتو كلتين هاجرات استراتيجيكاوي زمدنا لون كبل اتي قبطاوي منيستر كم استزاربه تغيسو قبطي لوعلاونتن حادنتن ጸጥታን ግዛታዊ መሬት ኤርትራ ሙሉ ደገፍ ከም ዘለዋ ኣስሚሩ ሊብል እቲ ሚኒስትሪ ወፍሪ ንግድን ወጻእን ተሃገር እቲ በሚኒስትሪ ወፍሪ ንግድን ወጻእን ተሃገር ዝወጸ መግለጺ እዩ ኣብ ሞንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ብሰንኪ ጉዳይ ናይቲ አዲስ አበባ በቀጻል ተልዕሎ ዘላ መሰል ዋንነት ኣፍ ደገ ባሕርን ወደብ ዓሰብን ወጥሪ ሰፊኑሉ ኣብ ዘሎ ዋንያ ካይሮ ነዚ መግለጺ ሂባ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላን ፕሬዝደንት ታዬ አጽቀሥላሴ ዝርከብዎ ሲቪላውያንን ወታደራውያን መራሕቲ ኢትዮጵያ ኤርትራ ኣብ 1991 ከምኡውን ኣብ 1993 ሓርነታን ነጻነታን ኣብ ዝኣወጀትሉ ኣብ ልዕሊ ሃገሮም ጥልመት ከም ዝተፈጸመ እዮም ዝኸሱ ዘለው ዝኸበርኩም ብተኸታተልቲ ዜናታትና ነዚ ሰዓት ዝበልናዮም ሓደሽቲ ምዕባለታትን እዋናዊ ዜናታትን ኣብ ዝዛዚልና ኣለና ንምክትታልኩም ነመስግን ሰላም ما تودي تعمل ولا أجل فريد براك تعمل كان يا وسعد فلاتوي بجهرات صلي عاشق طافت بريكوني كلام سمعه Come on.